السلام عليكم اخوان الاخوات، مرحبا بكم. بالنسبة للاخوات اللي كانوا يسولوا على الشبكه، هذه هي الشبكه، باقي فيها هذا ال couleur هذا grenat، هي التحتية ديالها، وباقي هذا اللون هذا الازرق غسول تو بالتحتيه ديالها، وباقي هذه الضوء الاخضر ملكي. فيه جوج انواع الاخضر الملكي، هذا الاخضر هذا foncé وكان هذا شوية في الاخر، وباقا واحدة من هذا النوع. هذه هي التالية كاع، الشبكة التالية باقا فيها هذا النوع هذا، حتى هي التحتية ديالها راها فيها التحتية ديال التحت ساتان، واللي بغات دير لها كريب laminé التحت ديرو لها. كاين كريب جوهره، اللي بغات شي حاجة مرحبا، جميع الالوان فيه. كاين كاشميرة ديال الشتا، الضوء هنا شوية ناقص، هذه كاشميرة ديال الشتا، حتى هي الالوان الاشكال. كاين كورتيناس، هادو باقيين فيهم هاد الالوان هما اللي بقاو فيهم. كاين هاد ال gris، وكاين هاد اللون هذا ما هو الروسة ما، وكاين هاد ال grenat هذا، وكاين هاد الجلابه هادي ديال ال sport ديال الخيط، فيها حتى هي ال coloris. كاين simple وكاين هادي، يعني كاين اللي فيها simple بالقب ديالها، وكاين في هاد الشكل فيها جوج coloris. كاين البيجامه الموبره بحال هاد الشكل هذا، هادو حتى هما فيهم coloris، شي حاجة زوينة. كريب laminé انا كنوريكم دابا، واللي عجبو شي حاجة مرحبا. كريب laminé راه كاين، كريب simple كاين، كاينه المبره وجاية المبره top، ال coloris هما اللي بقاو فيها. المهم راه كاين بزاف هنا حوايج، باقي شي حاجة من مخاوير كما تشوفوا. كاين تليجه في التحتية ديالها، كاين جوهره راه جاية جوهره top، وكاين عاوتاني هادو شيلان ديال ايطاليا ديال الخيط، شي حاجة روعه. كاين سوس دي top، يعني سوس دي جميع الالوان. كاين سجادات، وكاين المهم اللي عجبو شي حاجة مرحبا، دخلوا. غادي ندير live دابا ان شاء الله، كونوا في الموعد. السلام عليكم.